5 عادات بسيطة تضعك على طريق الثراء. للمال أهمية كبيرة في الحياة لا يمكن إنكارها، فكما يحتاج المرء إلى الغذاء للعيش والبقاء، فهو بحاجة إلى المال أيضا. فالمال مهم لشراء الاحتياجات الخاصة ودفع الرسوم كإيجار المنزل أو رسوم الأطفال في المدارس وغيرها من الأمور الأساسية. ويمنح المال المرء القدرة على الاعتماد على الذات، فإن توفر الماء فسيغنيه عن الحاجة إلى غيره، إذ سيلبي رغباته وحده ويشتري ما يريد دون الرجوع إلى أحد. ويمنح المال كذلك القدرة على وضع حد للمشاكل المالية إن تمت إدارة النفقات بالشكل السليم. حتى وإن كان الدخل الشهري للشخص قليلا، فإنه يمكنه حل مشاكله المالية إن هو أنفق بالشكل الصحيح. بينما هناك العديد من الناس ممن يمتلكون دخلا مرتفعا إلا أنهم غارقون في الديون بسبب سوء إدارة نفقاتهم. بالمال يمكن للفرد عيش حياة كريمة والحصول على الكماليات في الحياة وتأمين حياة أفضل للعائلة وتوفير مختلف الاحتياجات التي يريدونها، بالإضافة إلى مساعدة الآخرين في أوقات الحاجة، سواء كانوا من الأقارب أو الأصدقاء أو أي شخص يمر بأزمة أو ضائقة مالية. ويمكن التبرع به للجهات الخيرية ومساعدة الفقراء والمحتاجين. ومن الجدير بالذكر أنه لا ينبغي أن يخسر الإنسان علاقاته الاجتماعية وصحته في سبيل حصوله على المال، فالمال يجلب السعادة فقط في حال إنفاقه بالشكل الصحيح. الأغنياء بالطبع لم يصبحوا بهذا الثراء بين ليلة وضحاها، كما أنهم لم يقوموا بالكثير من الأمور التي تعود عليها أغلبية الناس في تعاملاتهم مع المال. والإنسان الناجح عموما هو من يملك عادات النجاح، فالإنسان الذي لا يستطيع التحكم بماله سيعجز أيضا عن السيطرة على باقي جوانب حياته. إليكم 5 عادات بسيطة ويسهل استيعابها، لكنها تحتاج الالتزام والانضباط في تطبيقها. العادة الأولى: عدم التسرع في اتخاذ قرارات الإنفاق. كم مرة قمت فيها بقرارات متسرعة وأنت تتسوق في أحد المتاجر؟ أو عندما كنت تتصفح أحد مواقع التسوق؟ هذا التسرع بشأن المال صفة مشتركة بين الكثير من الناس، ولكن عندما تريد أن تصبح ثريا يجب أن يتخذ قرار صرف الأموال في التسوق بعض الوقت قبل تنفيذه أو عدم تنفيذه. العادة الثانية: معرفة الفرق بين ما تحتاجه وما تريده. نعرف جميعا الوقت الذي نكون فيه في احتياج لمنزل جديد أو سيارة جديدة، ولكن هل فعلا هذا إحساس فعلي بالاحتياج أم هو شيء غير ضروري لمجرد الرفاهية؟ بالطبع شراء سيارة قد يوفر عليك الكثير من عناء التنقل، ولكن يجب أن تحسب جيدا كمية الأموال التي ستستهلكها السيارة وتقارن بينه وبين ما تنفقه على المواصلات أو التنقلات العادية. وإن كنت بالفعل تحتاج إلى سيارة لأنك لن تستطيع الاستمرار بهذا الشكل، فيمكنك عندها أن تسميها احتياج. التفكير والتخطيط على المدى الطويل. ففي حين يفكر الفقير بقوت يومه والعامل بأجرة عمله والموظفين عموما بالراتب الذي يستلمونه آخر الشهر، يضع الثري حتى قبل أن يصبح ثريا هدفا يمتد لسنوات ثم يسعى لتحقيقه بلا كلل أو هوادة.
وفي حين يستهلك الأشخاص العاديون مصادر دخلهم أولا بأول، يدرك الأثرياء أنه كلما كان الاستثمار طويل المدى ارتفع عائد الربح وانخفضت احتمالات الخسارة. العادة الرابعة: التغيير والمغامرة واقتحام عوالم جديدة. الشخص العادي يقاوم التغيير ويفضل البقاء على حاله، فتجده يتمسك طول حياته بوظيفة ثابتة وأقصى طموحه نيل العلاوة التالية. وفي المقابل يملك الثري منذ ولادته شخصية مغامرة تصطاد الفرص النادرة وتخلق الأسواق الرائدة. فبيل غيتس مثلا أغنى رجل في العالم لم يتردد في قطع دراسته بجامعة هارفارد لتأسيس شركة خاصة تمحورت حول فكرة غير مسبوقة، وكانت في البداية تدعى برنامج دوس. العادة الخامسة: معرفة عادات الأثرياء جزء من الطريق إلى الثروة. تساعد معرفة عادات الأثرياء في بناء الثروة من خلال تقمصها والاقتداء بها، وهي في معظمها عادات شخصية بسيطة ويمكن اتباعها، مثل تنفيذ الفكرة فورا وعدم المماطلة، كذلك صقل المهارات الشخصية التي من شأنها أن تزيد من فرصة المرء لتحسين عمله وزيادة دخله الشهري، وأيضا إنشاء ميزانية تغطي الدخل الشهري والنفقات، ولا ننسى أن نجعل من أولوياتنا التخلص من الديون المتراكمة، وأخيرا التوجه نحو الاستثمار والبدء في الأعمال التجارية الخاصة، والأهم التنويع في الاستثمار. حتى وإن كانت المخاطرة في مشروع استثماري معين أمرا جيدا، إلا أنه يجب على المرء ألا يستثمر جميع أمواله في مشروع استثماري واحد، وإنما عليه التنويع والاستثمار في أكثر من مشروع، فمن شأن ذلك أن يحميه من خسائر كبيرة إن لم تنجح أحد المشاريع. وإن تعددت المشاريع التي يتم توظيف المال فيها فستتعدد مصادر الدخل. عزيزي المستمع، قدمت لكم بعضا من النصائح من خبرة أصحاب المال، فبمجرد أن تتمكن من الكسب والادخار يمكنك البدء في بناء الثروة. لا تنسى أخيرا الاشتراك في القناة ومشاركة ونشر هذا الفيديو مع غيرك حتى تعم الفائدة على الجميع. أراكم بخير، في أمان الله.